مهدئ للحنجرة والسعال، مضاد للجراثيم. إن العسل يحتوي على خصائص مضادة للجراثيم والبكتيريا، مما يجعله مفيداً في علاج العدوى وتطهير الجروح. مهدئ للحنجرة والسعال. إن العسل يمكن أن يستخدم كمهدئ للحنجرة ولتخفيف السعال والتهابات الحلق بشكل كامل، وهو استخدام شائع في الطب التقليدي. مفيد للهضم. إن تناول العسل يمكن أن يساعد في تحسين عملية الهضم ويخفف من بعض المشاكل الهضمية. هذا ما قاله العالم المسلم أبو ريحان البيروني: العسل ليس فقط حلواء، العسل فيه شفاء، عسل عين ما تبحث عنه.